شوفوا البنات، الا كنتو غتمشيو زيارة لشي واحد بلا ما تعذبوا ريوسكم، ها انتم اشكال وانواع. شوفوا حتى هاد البلاطو فيه كعب الغزال، فيه غريبه، فيه اللوز. شوفوا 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 ديال les tartes، بلا ما تعذب اختي، انا ماني كنتعذب. ها les tartes دي معايا منهم، ها les tartes انت اشكال وانواع. موزاريلا دي بيتزا والفطاير، هذا الفرماج الاحمر راه هنا، هذا كاين، هذا فيه تخفيضات وفيه نوع الاخر. نجيو للثلاجه اللي فيها، شوف شوف شوف، ترى والله اخوتي ما كاينش بحال المغرب. ها انت شوف حلويات، ما كاينش بحال المغرب. شوف شوف اللي بغى morceau كاين هنايا، واللي بغى قطعه كبيرة هنايا. شوف هذه ال tarte، شوف شكلها واعر زوين. بلاتي شفتوا les tartes واعره. اللي بغى ال morceau ياخذ فوق الرف الفوق من تحت، لكن الرفوف اللي تحتانيه الأخيرة اللي تحتانية هذه فيها المورسوات كبار. شوفوا هذه تما هذه بزاف، واو. ها تعالوا تشوفوا الخبز، تعالوا تشوفوا. ها انت بالقمح، شوف خبز كامل. شو هادي الساندويتشات صغار. رمضان هاد العام زوهر معايا انا. هذا الخبز اللي ما تلقاو في حتى شي بلاد الا في المغرب. باكيت، شوف الباكيت، شوف الباكيت اللي كنلقاوه كارم. شوف خبز تبارك الله، شوف باكيت الخير موجود. باكيت، شوف شوف انت كاب كيك، شنو كرواسون، انواع واشكال يا خوتي. انت كرواسون، الكرواسون شوف كي دايرة كرواسون، شوف خير موجود تبارك الله، خير موجود. ها اللي كيقولوا المغرب راه فيه الجوع اخوتي. شوفوا الخبز، هادشي خطير. يلا نخليكم هنا resto. شوفوا هنايا تاني، شوفوا هنا بريوات شباكيه، تارتيلات صغيرة، انواع الحلويات ديال رمضان، تي كرواسون شنيك. شوفوا شوفوا شنيك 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 croissant، les madeleines. شوف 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 بنات، ما تبقاوش تجيبوا شي حاجة من برا، خليكم على المغرب. ها انتم شوفوا، ها هذا تلقاه في شي بلاد اخرى. ها انتم شوفوا شوفوا المرانك، شوفوا تبقاوش تشريو من برا الصراحة والله. خليو شجعوا الانتاج المغربي، شجعوا. كنجيو متقلين كنخلصوا عليها زبالة ديال الفلوس مالنا. شوفوا هاد الانواع ديال les cakes، شوف ثاني الرف. شوفوا الرف الثاني هنايا، شوفوا هنا الرف، الرف هنايا ثاني ديال les toasts. واو، ما شاء الله، ما شاء الله. شوفوا البانيني، سندويتشات، شوفوا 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 الخبز، شوفوا تاكوس، انواع واشكال ديال الخبز ديال التاكوس، شاورما اللي تبغوا. هانتو شوفوا بيتزا، شوفوا بيتزات، بيتزات، كلشي موجود الحمد لله. الشباكية تبارك الله، شوفوا النظام والترتيب، شوفوا تبارك الله انواع الفواكه موجودة ما شاء الله. شوفوا التفاح البلدي والرومي، هذا القسم خاص بالتفاح، وهنا كاين اجراس التفاح. شو تبارك الله مطيشات بلادي، الله يبارك. هذا النعناع، شوفوا النعناع، فلفله دنجال، فلفله انواع. شوف الفلفله اللي كنت كنعاني هنا تما، كنت كنعاني من الفلفله وهذا الباربه ما كنتش كنلقى هذا النوع الصغير. كاين الشراف الشراف الشراف، خيار، طماطم، فلفله حارة، الصفرجل. حتى الصفرجل هذا تما كنت كنقلب عليه بالرق الناشفه، ويلاه نلقيه، ويا ترى نلقاه ولا ما نلقاش. هذا البسباس ما يكون عندك باس نضرك راسك. شوف اللوبيا، شوف الفول، هذا ما عرفتش شنو هو هذا، وقيلا نوع من الخيار، خاص انواع. شوف الصوصيت، الصوصيت اللي ما كنلقاش تمايا المجمد. شوف الدجاج، ما كاينش الدجاج متبل، ما كاينش الدجاج متبل عندنا. شاطرات المغربيات، شاطرات تبارك الله. شوف تبارك الله، شوف ها صور لكم هنايا حتى الراجل كاين الراجل تمايا، انا ما غتسمعونيش، كاين سكينجبير، شوف الزنجبيل، الليمون، البرتقال، البرتقال ديال العصير، pamplemousse. شوفوا هنايا، شوفوا ها اللي بغى ياخذ الخضر مرتبه ونقيه ومغسوله ها طريقه. شوفوا تبارك الله، شوفوا شوفوا شوفوا. انا ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا، المهم راني كنهضر. العصيرات انواع الزيوت تبارك الله، انواع الزيوت. انا ما باغاش نمشي لهي. شوف انواع الزيوت، البشرة، الشعر، شوف تبارك الله. هادشي راه ما لقاوش في شي بلاد من غير المغرب والله العظيم. شوفوا انواع الزيوت، حق البشرة، حق الشعر، حق اللي تبغى. شوف الورد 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 تبارك الله راه خدينا. شوف الماسكات ديال الشعر، ماسكات راه خديت منو دابا، راه تقدينا. الشعر راه عامر، عرفتي 3 السوايع هنايا. شوفوا شو هذا ال pack كامل، هذا ماسكات ديال البشرة. شوفوا تبارك الله المغرب. شوف هنا 4 مع بعضياتهم. شوف شوف اشكال وانواع شويبس. هاتو الصوت طالع ولا لا؟ شوف هادو كلها مشروبات غازية، كل مشروبات غازية. هاواي. البنات، هاواي هاواي الاناناس، تبارك الله. ترتيبات مش بوليسيما، هذه ما كايناش في السعوديه. بوليسيما ما كايناش، واخا تتشاء لها المملكة كامله. بسكوتات، تبارك الله، كثير. اتاي، اشكال وانواع الاتاي. ها الشاي المغرب الاصلي. هو البسكوتات، هزي وحطي في الشنطة، كولوا، والله ما حد يجيب اخباركم، عادي كولي اخرجي. الباستا هذه بونو، باستا. تمر تونسي، دقلة نور. هذه دقلة نور ماشي تونسي، راه جزائري، غير هما كاتبين عليه تونسي. كاتبين عليه، شوف، تمر تونسي دقلة نور. هذا المجهول المغرب المغربي، التمر المغربي، المملكة المغربي. هذا التمر مغربي، هذا المجهول، مجهول، كاين مجهول تبارك الله هذا العام موجود. كاين هذا التمر مملكة، تمور مغربي، مغربي، تمر سكري. مثلا نصور هنا. تبارك الله، شوفوا الزيتون عندنا في المغرب لا يعلى عليه، لا مقارنة. الزيتون الأسود اللي كنت كنفتش عليه، تبارك الله. أنواع الزيوت. شوفي هذه، شوفي. زمزم. هنا انواع المربى، انواع الشوكولاته، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. بسكوتات الناس ديال الريجيم، شيبسات، انواع الشوكولاته، ليبتون. اكره شيء عندي انا ليبتون، زيد شوية ليبتون. ليبتون خليها لاصحاب الليبتون. عبوري شو الشوكولاته، جينا نشريو الوالدة الشوكولاته. والله العظيم كان نفس السوق السوداء. تبارك الله الترتيب كل شيء. تمر تونسي، دقلة نور. هذه دقلة نور ماشي تونسي، راه جزائري، راه ما كاتبين عليه تونسي. كاتبين عليه، شوف، تمر تونسي دقلة نور. هذا المجهول المغرب المغربي، التمر المغربي، المملكة المغربية. هذا التمر مغربي، هذا المجهول، مجهول، كاين مجهول تبارك الله هذا العام موجود. كاين هذا التمر مملكة تمور مغربي، مغربي تمر سكري. مثلا نصور هنا. تبارك الله، شوفوا الزيتون عندنا في المغرب لا يعلى عليه، لا مقارنة. الزيتون الأسود اللي كنت كنفتش عليه، تبارك الله. أنواع الزيوت، آية شوفوا زوينين هادو، فيهم الزليجة design مغربي. بلاتي فين هي؟ خريطة المغرب. شوف هادي فيها النجمة المغربية، وهادي فيها خريطة المغرب. زوينين شي ديال سكريات، حلويات. ندير بلايصات للطبلة ديال الفطور، وباغيين هما ال simple، وانا عزيزة عليا الجردة. 20 Papier hygiénique. هذا اسم المغرب، هذا زوين. هذا كسوة المغرب زوينين. ها انتو شوفوا، ما باغاش نطلع صوتي. هادو ديال الريب، هادو كنا كنشوفوهم الريب. المغرب تبارك الله غزال، المغرب تبارك الله غزال، كلشي فيه. شوفي هادي، شوفي هادي. زوينين هاد الكيسان تا هما. زوينة كيسان هاد. كاين هادو، كاين كبار بزاف. شوفي هادو تاني، شوفي هادو. لا لا، ما بغيتهمش هادو، كانوا شحال هادو خارجين. قديم، الموديل قديم. شوفي ترى هذاك. هادو تما زوينين، شفتيهم؟ اه، هادو زوينين، الجوج ديالهم ثقيل. شحال داير اللون؟ شوفي لي. 82. شوف اشكال وانواع ديال الكيسان. شوفوا هنا، شوفوا، تبارك الله، يقولوا المغرب، شو المغرب تبارك الله فيه الخير، حيت راه عرفتي مرجان دايرين التخفيضات، راه ما نقدرش نصور. راه مرة مرة كنخطف ملي كنكون شوية ما كاينش، كنخطف ديك التصويره جوج، والله ما نقدرش. هادشي هنايا راه عرفتي شنو هي، راه كيتلفك، ما كتعرفي شنو ديري. تشوفي هادو تاني زوينين. خارجه مع الدار. انا في مرجان البنات كاينه، ولكن هي كاين الزحام، ما قدرتش نصور الناس بزاف. الزحام الزحام الزحام. شوف التخفيضات دايرين، هذا دايرين الموسيقى. خليني نسالي نشوف شي بلاصة ما فيهاش، اجي نصور. بس هادي الماكينات كبيرين زوينين هادي.